السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، toujours معاكم سمير بن رحال. جماعة، اليوم بغينا نهضروا على des emboîtages. La dernière fois ال live اللي درناه ورينا لكم هاد ال pièce هادي اللي خدمتها، هاي رانا وجدناها، c'est bon. حبيبنا رانا دينا من عنده la permission باش نديروا له des emboîtages، قالنا ما كاش مشكل، ديروه لي، pas de problème. رانا بدينا هنايا، هذا circuit تاع الماء يدخل من ومنا circuit تاع الريح. غادي نبداو بسم الله على بركة الله. ها ولا هنا نحلو ال circuit تاع الماء. دروك الماء راه يروح يدور كاع في ال circuit ويعاود يخرج وينقاس في les vitres. وشا ولا خطره على خطره نديرو كيما هكا، نحلو له الريح. حنا الله غالب manque des moyens، وال machine دير 3000 اورو، ما نجمناش باش نشروها خوتي. درنا هذا ال système دي والحمد لله راه نافع و efficace. هذه هي، خطره على خطره نقول حلو بلع حلو بلع باش الريح يدخل مع ال circuit مع الماء ويخرج للبرا. هاي لهنايا دروك، ها ولا هذا petit compresseur، c'est un compresseur صغير، ماشي حاجة كبيره، تاع récupération درناه. هاي دروك نوريكم هنايا الوسخ، الماء الموسخ اللي راه يخرج. ها تشوفوا الوسخ، ها ها خطره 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 يطلق الماء، خطره يطلق الريح. الماء toujours يقعد مطلوق، خطره خطره يطلق الريح. تشوف اللي فيه هذا التراب، هذا الوسخ هذا كاع، هذا هو اللي راه يهلك la chaudière وما يخليهاش تخدم خدمتها نيشان. حنا ان شاء الله هاد العفسة هذه كيما هكا نديروها شي نص ساعة ولا ونعاودو نطلقوا الماء صافي بلا ريح، au même temps نفرجو ال circuit تاعنا complet، au même temps نقوه، نعاودو نديرو له rinçage. هذه هي، وشكرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم. حاجة اخرى جماعه، le désembouage يندار في ال circuit، ما يندارش في la chaudière باش ما تخسرش la chaudière تاعك. ديرها هنايا باش تنقي le circuit تاعك. هذه هنايا خاصها machine تاع détartrage. هذه هي، شكرا بارك الله فيكم.